الضحية التانية على يد كولر. كولر جاي يمشي مدربين الفرق اللي في الدوري المصري. كهربا كهرب الزمالك. مرتضى منصور. الله يعينهم بقى على اللي جاي عليهم بقى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم حمراوي ووالي. هاتها في الشبكة. هاتها في الشبكة. أخيرا هنقول هاتها في الشبكة. مبروك مبروك. الأولاني. الله يبارك فيك، الله يبارك فيك. وخصوصا ان يعني الواحد كان محتاج ان الاهلي يكسب. الروح المعنوية كانت هتبقى عالية أوي بالظبط. عشان كأس العالم للأندية. عشان كاس العالم للانديه احنا طموحنا كاهلاويه مش الدوري على قد ان احنا نمثل مصر التمثيل المشرف. لا، وبرضه الدوري كان مهم الدوري بالنسبة لنا عشان السنتين اللي فاتوا يعني ما بتحصلش كتير. ان شاء الله الاهلي السنه دي هيعمل موسم كويس. ممكن ياخد كاس السنه اللي فاتت. ايه اللي مميز الأهلي السنة دي؟ مع ان لو انت شايف الأداء مش أحسن حاجة، المستوى مش أحسن حاجة. والله اللي بيميز الاهلي السنه دي هو الاهلي عنده مثلا خط دفاع دلوقتي بعد الصفقات الجديده. بدأ يبقى فيه خط دفاع قوي نوعا ما، وبعد عودة الاصابات ان شاء الله هيبقى اقوى. ان شاء الله. تمام. عنده وسط ملعب اتنين، يعني مسامير ورا. حمدي فتحي واليو ديانج بصراحة. يعني الأهلي في الحتة دي مفيش نادي في مصر. خلينا نتكلم بس على المستوى المحلي عشان الناس تبقى فاهمة احنا عمرو بنتكلم السولية. في ايه. عمرو السولية برضه أداء. بس عمرو السولية كبر شوية بس يعني بيأدي. بيأدي. لغاية ما اتصاب كان عامل برضه ماتشات حلوة. بالظبط. وطبعا عودة الكهرباء مكسب للنادي الأهلي بشكل كبير جدا جدا. مش عشان جاب جول النهارده ولا عشان جاب جول لا، هو واد يعني كهرباء. واد عطشان كورة، ده حقيقي. جعان كورة، فهيلعب. مش زي ناس، وباين. يعني مش زي ناس وهو بيحفز على فكره اللعيبه. انت لو شفت محمد شريف لما نزل الماتش ده مش زي ما بينزل كل ماتش الفتره اللي فاتت. بالظبط. لان كهربا وهو نازل بيقول له هتجيب جون وبتاع وبيشجعه وبيحمسه وبتاع. في ناس تانية في الملعب مفيش. يعني هسيبك انت تتكلم عليهم بقى عشان انا قفشه وعبد القادر هم الناس كلها عارفه. احنا هنتكلم وهم كلهم عارفين الموضوع ده. قفشه وعبد القادر يا جماعه عاملين موسم مش قوي. عبد القادر بيفيدنا ساعات بالمهاره الفرديه بتاعته. بس المهاره الفرديه بتاعته اللي بيفيدنا بيها اقل بكتير قوي من اللي مطلوب منه عموما في كل الماتشات. يعني لو جيت قارنت اللي فادنا بيه واللي خسرنا منه من المهاره الفرديه دي، هتلاقي اللي خسرنا كتير قوي. فالوضع لازم يبقى فيه وقفه معاهم شويه. قفشه مفسد الهجمات دلوقتي. كان في الاول صانع الهجمات وصانع الفرص المحققه. دلوقتي حرفيا في كل ماتش هو اللي بيفسد اي هجمه. يعني هو يمسك الكره من هنا يفسد اي هجمه. انت شفت لما الكرة اللي هو حطها الكهرباء قبل ما الاهلي يجيب الجول. كان في انفراد. ده بيفشخ يعني قال له طير، حاول تجيبها. حاول تجيبها. طب يا عم، طب ماشي قول له وبساطه كلها لورا طويله. ده بيسند الكرة غلط. ده حقيقي. بيسند الكرة اللعيبه غلط. انت تفهمش بقى ده مستوى يعني. هل ده مثلا من قلة تركيز عشان ما عايز يحاول يثبت نفسه يعني مضغوط مثلا فمش قادر يأدي. الموضوع مش طبيعي. والله انا اتعودت عليه ان في الاهلي يعني ما بيوقفش على لعيب. لا ف ده كده كده. فقفشه لو عايز يمشي مشيه. يعني قفشه لو عايز يمشي مشيه عادي. يعني ما مش هيبقى زي مثلا احمد فتحي و... ورمضان عبد الله صبحي السعيد. وعبد الله السعيد. يعني خلاص، يعني ما مشيه بدل ما بيضرك في الملعب. وعبد القادر ده بقى يعني هو قصة تانية. اسلوبه وطريقته. انت هو عايز عبد القادر اول ما خرج من الملعب علي معلول اتحرك. يتحرر فعلا. مع ان هما الاثنين متفاهمين مع بعض. هي الفكره، هي دي بقى الفكره، ان يعني ليه عبد القادر بقاله كام ماتش كده مستواه نازل. يعني هو في الاول كان هو ومعلول على طول متفاهمين مع بعض. ده بيجري من هنا يطير من هنا يبص له من جوه يعرف بيتعاملوا مع بعض. انت فهمش اللي بيحصل والله الفتره دي. هو الفكرة كلها ان في اخبار بتقول ان قفشه كان عايز يمشي او بيلعب غصب عنه، ما تعرفش بقى. بس يعني بصراحة قفشه لما طلع الاهلي ارتاح، وعبد القادر لما طلع الاهلي ارتاح وفك.
وجايب يعني لاعب لا كوره وفي في صفقات كوره. كويسه يعني. انت عندك الحمد لله يعني الماتش ده اثبت ان صفقه خالد عبد الفتاح زي ما انت قلت قبل كده دي صفقه قويه، وكان قويه. من اهم الصفقات اللي اتعملت في الفتره الشتويه دي. الاهلي محتاج ورا، لان الدنيا ورا الاصابات عندنا كتير. مستشفى اه، مستشفى حرفيا. انت فمحتاج. عندك الدفاع الاساسي والاحتياطي الثلاثه تصابوا، بالظبط. مفيش حد فاحنا موجود. فاحنا لو اتكلمنا على ماتش النهارده مثلا، فالاهلي كان بيلعب اللي هو 4-2-3-1. الاربعه اللي ورا طبعا احنا كلنا عارفينهم. الاتنين بقى اللي هو قدام، حصل هنا ايه الشوط الاول كان اعتبره جاز في نبض. هو لا الشوط الاول اللعيبه الشوط- نازله خايفه، لان هي برضو الفرقتين خايفين. الاهلي اصلا نازل فيه لعيبه كتير اساسيه ما بتلعبش، فنازل اصلا خايف وبيحاول يحافظ جدا عشان خايف يخسر، لان الماتش ده برضه هيفرق معاه بعد كده. الزمالك نازل خايف برضه لان ده ماتش مصيري بالنسبه له، لان كتر الماتشات من ساعه اسوان وهو عمال يخسر ويتعادل اه، مفيش ولا مكسب خالص. فالاثنين نازلين خايفين، فحرفيا 45 دقيقه انت ما شفتش فيهم غير هجمتين، هجمه للاهلي وهجمه للزمالك، بتاعت دونجا الشوطه بتاعت وبتاعت دونجا دي وشوطه، يعني لو اه الزمالك شوطه من اصلا بعيد ما دخلش منطقه ما الجزاء، دخلش منطقه من جزاء. الضربات الركنيه بس. بالظبط، هي الضربات الركنيه، وكانت بتلعب يعني على البعيده. يعني مفيش فكر مدرب، مفيش ده فكر. حقيقي. هو فريرا خلاص زي ما قلنا ده ضحيه الكولر الثانيه. اه، ما هو النهارده كده كولر كده هيخلص خلاص على مش الناس. هيمشي، هو ماشي خلاص كده كده خلاص. هو مستشار مرتضى منصور عامل اجتماع طارئ، بس هو اجلوه تقريبا لبكره الصبح. فبس هو كده كده بنسبه كبيره هيمشي، وفي اسم خالد جلال تاني مرشح الفترة دي يعني اللي هو يبقى المدرب المؤقت لحد ما يجي المدرب جديد. المدرب الجديد. بس هو كماتش الأهلي جه الشوط التاني فرض نفسه، هجمات للأهلي فقط، مفيش هجمات خطيرة على الشناوي خالص. محمد هاني بدأ محمد هاني عامل شغل عالي أوي ماتش الفترة حلو دي، بصراحه. بقاله كذا ماتش. يا رب ايوه، يا رب يستمر على كده. هو تقريبا بيسمع كلمة كاس كأس عالم العالم للأندية للانديه جاي، بيبدأ بيبدا ينطلق. يفوق. بعد كده يرجع ينام تاني، بس عادي اصحى شويه يعني الفترة دي احنا محتاجينه يصحى، لأن مفيش حد مكانه دلوقتي غير خالد عبد الفتاح برضه. بس هو دلوقتي عندنا أزمة، فلازم هما الاتنين. حمدي فتحي بقى، لا، حمدي فتحي ده قصه. يعني بصراحه حمدي فتحي وتوظيف كولر ليه برضه دي فرقة كبيرة. هي ده بقى اللي انا فرقة. بكلمك. ان هو لما كولر لما لقى ان الزمالك نفسه ما بيضغطش ضغط عالي علينا، تمام، فقال لك فخلى ديانج لوحده تحت، وطلع قدامه حمدي فتحي حمدي فتحي عشان يضغط على الدفاع، والدفاع اصلا بتاع الزمالك يعني ضعيف، ما فيهوش الونش يعني، مش موجود، فخلاص كده. بالظبط. هو ما فيهوش. فانت دلوقتي فهو طلع فعلا لما الحركه اللي عملها كولر دي، ان هو خلى حمدي فتحي. احنا من امتى بنشوف حمدي فتحي واقف في منطقه الجزاء؟ ده هو الثلاث اجوان حمدي فتحي هو اساسي فيه. 3 اجوان حمدي فتحي، ده حقيقي. يعني فاهم. بصراحة شابوه يعني الكولر بصراحة. جابها ازاي يعني؟ بس هو اكيد عدم، برضو نقول الحق، ان عدم النظام اللي في خطوط نادي الزمالك سواء الدفاع او خط الوسط، لانهم ما عندهمش الزمالك للاسف يعني. انا بقول هو فنيا واقع. هو الزمالك احنا عارفين من قبل الماتش ان الزمالك فنيا واقع شويه، والاهلي واقع. بس الاهلي ما هي الفكره بقى ان الاهلي واقع، وكمان كان داخل الماتش ده لعيبه كتير قوي اساسيه ناقصه. ده في ناس اول مره تلعب في الاهلي. ده حقيقي. يعني خالد عبد الفتاح ده اول مره يلعب ماتش اهلي وزمالك. واول ماتش للاهلي اصلا، الماتش اللي فات ما لعبش غير 5 دقايق 10 دقايق يعني، ما لحقش. وعمل شغل عالي بصراحه، يعني قفل الدنيا ورا. ما كانش فيها هجمات خطيره، بس كان قافل الدنيا، ما كانش فيها حاجه تقدر تعديه. مفيش حد. فانا شايف ان الاهلي فعلا يبعد اللعيبه اللي هي شايفه نفسها لعيبه وعماله تتنطط على الاهلي وعلى جماهير الاهلي. لا، ما حدش يعرف يعمل كده. لا، في الاخر قفشه راح اعتذر وقال لك بس اعتذر للجماهير وكده، اعتذر وبدا يلم. يعني بص، هو قفشه يعني السوشيال ميديا بدا يخف، وبدا يتعلم من اللي عمله يعني، وبدا بس في الملعب في الملعب لسه ما جاش. هو في الملعب لسه ما جاش. والله كان نفسنا نتكلم على فنيات الزمالك. طب ايه فنيات اللي في الزمالك يا حمراوي؟ للاسف يعني هي للاسف ان الماتش ده حرفيا فعلا ما فيش. حتى التبديلات اللي اتعملت ما شفناش يعني، اساميهم اصلا ما سمعناش في التعليق. يعني ما شفتش مثلا هو مين اللي نزل. نيمار، شيكابالا الزناري اللي هو سبب اصلا في الجون الثاني بتاع شريف، ويوسف يوسف اسامه نبيه برضه ما سمعتش اسمه في الماتش اصلا. ما يعني الفكره كلها ان الزمالك
حرفيا لما دخل فيه الجون خلاص هو اصلا واقع فنيا، فالوضع نفسه ما او برضه ما تفهمش فريرا ماله يعني، بقاله فتره لا حول ولا قوه ولا قوه بمعنى الكلمه يعني، هو مش موجود. عامل ايه؟ تحس ان هو تايه في الملعب. والله وبرضه من اسباب برضه يعني في اسباب خارجيه اللي انا شايف ان دي اكتر اسباب عامله مشكله في نادي الزمالك، اللي ما كانش بيحصل السنين اللي فاتت. إلا تدخل مجلس الإدارة في الإدارة الفنية للفريق. والتصريحات اللي بتتقال، والتصريحات تصريحات خلاص هو الراجل عارف ان هو ماشي. اصل فريرا يعني فريرا مش اول مره يجي الزمالك، فهو عارف الدماغ، ومش اول مره يتعامل مع اداره نادي الزمالك نفس الحاليه الاداره. نفس الاداره. فهو خلاص فاهم الدنيا. فانت مدرب عارف ان انت ماشي ماشي، فخلاص فعادي. فبتطلع وبرضه اللي تصريحات مزود اللي هي اللي هو بتاعت زي ما السحر بيقولوا الطينه والشعوذة. بله، التصريحات يقول لك ده مرتضى منصور يطلع يقول لك اصل شعوذه وجن، وسيد عبد الحفيظ بيحضر جن، ومحمود الخطيب ما بيعرفش مش عايز يمشيه عشان مش عشان هو كويس، ده عشان هو بيعرف يحضر جن، واصل مش عارف مين بيعمل ايه. يا ريت الناس بس تفهم ان الكرة مش كده. يعني يا لا ريت الناس فاهمه. لا يعني ده طب التصريحات. المسؤولين عن هي الفكره الكرة ان الناس كلها يعني زي مثلا برضه ابراهيم حسن طالع لك ولا اسامه حسن قصدي حسام. اسامه حسن بتاع الزمالك برضه طالع اه بتصريحات قبل الماتش، كسروا اللعيبه وموتوا مش عارف مين واعملوا ايه، وانتوا داخلين الماتش ده حياه وموت. ايه يا عم في ايه؟ ده مش كوره، دي مش كوره. وعلى فكره الزملكاويه نفسهم معترضين على اللي عمله، مع ان ده المفروض مسؤول في مثلا قال لك انا نائب رئيس البراعم في نادي الزمالك، ده يعني دي حاجه كبيره. ازاي انت كعقليه واحد كنائب رئيس بتعمل كده وبتوجه رساله لمين؟ الناشئين بتوع الزمالك هيقولوا هيسمعوا كلامك، انت نائب الرئيس بتاعهم. ده هو أسامة حسن. اه فمدي تصريحات مش طبيعيه. والله بص انا شايف ان الزمالك احسن حالاته لما قفل على نفسه، والاداره بعدت عن الاداره الفنيه ما هو فين للفريق. امير مرتضى برضه من الكلام ده كله؟ هو ده اصلا، هو ده اساس الدوريين السنه اللي فاتت، كان هو الاساس، كان هو اللي قافل على اللعيبه وهو اللي عامل اصل هي نفس الاجواء اللي احنا اللعيبه. فيها ونفس اللعيبه ونفس كل حاجه. طب بس انت رحت فين الفتره دي؟ ما هو بقى مشاكل وطبعا هزايم بقى ورا بعض، هزايم ورا بعض. من ماتش اسوان بعد كده دخل على الداخليه، بيفقدوا بعد كده الثقه دخل خلاص بيخسر، عمال يخسر، فخلاص فبتفقد الثقه. بس يعني كمجمل المباراه يعني لا، فوز مستحق للنادي الاهلي. ما كناش بالظبط. متوقعين النتيجه ان هي تبقى 3-0 بصراحه. انا كنت متوقع ان الاهلي 1-0 2-0 بالكتير، انا بصراحه كنت متوقع آه، ان الماتش هيخلص 0-0 او تعادل. ما هي دي وبدات فكره بسبب الشوط الاول. من قبل المباراه ما تتلعب كنت حاسس ان الفرقتين ممكن مستواهم فني مش حلو. مستواهم الفني مش حلو. بس بصراحه الاهلي بيفاجئنا كالعاده برضه بحاجات، والزمالك برضه بيفاجئنا كالعاده. كالعاده برضه يعني. ف وكهربا بقى انت ايه؟ كهربا يعني اللي كان بيفكر يعيره في خالد الصفقة سكندري. بتاعت خالد عبد الفتاح مم. ده. يعني اعتقد ان هو المفروض هو كولر كان مستنيه زي ما قلنا يمشي. قبل كده، اه هو كولر كان مستني كهربا، وهو اثبت فعلا ان هو كان ده الرهان بتاعه. بالظبط وكهربا كان وكسبه نازل عطشان فعلا كوره زي ما انت بتقول. كهربا نازل انا كده كده لازم اادي، انا كده لازم اكمل، انا مش عايز اتوقف تاني. بالظبط. وهو ده اللي عمله. وما اعتقدش ان اللي خلاص يعني ولا جمهور ولا اداره ولا اي حد هيقدر ان يخلي كهربا يتوقف تاني، مستحيل. مفيش غير حد واحد ممكن يعمل اي حاجة. صعب، مش هيعرف خلاص. مفيش هيعرف صح. الموضوع انتهى. الموضوع انتهى. كهرب الجو. ان شاء الله يعني احنا الاهلي كده هيلعب الماتش الجاي هو ناقص له البنك ماتش الاهلي. واحد البنك الاهلي، بعدها هيطلع على كاس العالم للانديه على طول. اعتقد هيلعب حرس الحدود. لا هو اتاجل. تأجل. هو ماتش البنك الاهلي بعد كده يطلع يسافر عشان يلعب بقى كاس العالم للانديه ان شاء في الله. المغرب. اتمنى التوفيق للنادي الاهلي. اول ماتش هيبقى الاهلي واوكلاند سيتي ان شاء الله، هيبقى 1 يوم فبراير. الاربعاء 1 فبراير. ان شاء الله الاهلي يكسب. لو اتأهل هيلاعب الفريق اللي هو الامريكي. بالظبط. ولو كسب كسب يلعب ريال مدريد، وهتبقى ماتش القمة بقى الحقيقي. انا بحبه جدا. ماتش القمه الحقيقي. هتشجع مين ساعتها؟ لا انا هشجع الاهلي. اكيد. الاهلي طبعا. هو بيشجع ريال مدريد وانا بشجع برشلونه برضه عشان فعادي، لا الاهلي قبل اي حد، الاهلي فوق الجميع. اكيد. بس فان شاء الله نفسي الاهلي يلعب ريال مدريد في قبل نهائي كاس عالم. نفسي بصراحه اشوف الماتش ده،
صحيح احنا لعبناهم زمان 2001 كان ماتش ودي اللي هي احتفالية القرن الأفريقي. كسبنا 1-0 كان جون صندي. انا فاكر هو ما جابش جون، ما ينفعش ننسى. كان جون صندي بس كان ماتش كبير يعني. نتمنى التوفيق للاهلي ان شاء الله في كاس العالم للانديه، وزي ما اتكلمنا على الزمالك برضو ان احنا بنحاول ان هو لازم يعني عنده افريقيا ولازم يشتغل عليه، ولازم يشتغل ولازم يقوم. لان زي ما قلنا برضو في الاول وفي الاخر الاهلي والزمالك هم الكره المصريه، قطبين الكره المصريه. ف ونفس الكلام على فكره الاهلي برضو مستواه الفني مش احسن حاجه، الاهلي اللي عنده اكتر من كده بكتير، مش ده الاهلي اللي احنا نعرفه. فاحنا عايزين يبقى فيه يعني حماس، وعايزين برضو نتكلم على موضوع الجمهور ان لازم يبقى فيه زياده. ما ينفعش يبقى الماتش الاقوى في افريقيا كلها يبقى بالمنظر ده بالظبط. واحنا لسه شايفين ماتش العراق كان الجمهور عامل ازاي في العراق، اللي احنا كنا بنقول يا ريت ما نوصلش للعراق. عايزين بس احنا نزود عدد الجماهير، لان يعني الكوره يعني هنتكلم عن الموضوع، احنا لازم الكرة تتغير، لازم نتكلم لازم طبعا، سواء تحكيم، سواء إدارة اتحاد الكورة، سواء أمن، كل حاجة لازم نفوق، لازم نبدأ نتماشى مع اللي بيحصل حوالينا، احنا كده عمالين نقع. احنا بنرجع ده اللي احنا بنحاول ان احنا نوصله، وان شاء الله هنوصله يعني. بالظبط ان شاء الله هنوصل صوتنا، واكيد في ناس تانية برضو هتوصل صوتنا ونساعد بعض عشان ان الكرة المصرية يبقى حالها افضل وترجع لمكانتها الحقيقية اللي تستحقها من زمان ان شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله. لو عجبكم حلقتنا يا ريت تدعمونا، لايك، سبسكرايب، تفعل زر الجرس كده واستنونا الحلقة الجاية ان شاء الله مع وادي الحمراوي وهاتها من الشبكة. هاتها من الشبكة.